Vas-y, تكلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكلم. Non. والله الماء غششتوها برشا راكم والله. ظهر فيك باش تهجوها من الدار. Bon، مش هي باش تهجينا، باش نهج إيه انا مش هي، mais quand même شوية respect يا معلم. فيك تسبوا في الماء وليتو مش normal، تسبوا في الماء برشا، ما يتحملش. انا normal سبوني، نقبل من توانسة نقبل، mais هي مش مالفه بالسبان هذايا. تكلم على روحك. وفما حاجة ولا أخرى اللي قلت لك عليها. شنو؟ اللي قلت لك عليها. إيه. Les invitations. شبيه شبيه les invitations؟ قلت لك تو les invitations، donc تو باش نحكي les invitations و les appels. Les fans كم يتكلموا normal، يحبوا التوانسة. ايش فيها؟ ايش تكلم، عبر، مش ما غير الناس تفرج فينا. راهو تكلم تكلم، هي مش قاعدين يراو فيك. تكلم، شنو يا اخي؟ انا تصيح عليا وتعيط في الدار وبعدين تجي تتكلم عادي normal. قلت لك je veux plus qu'aucune femme ne t'appelle sur le téléphone. Tu as compris maintenant؟ ايه، من normal. Alors maintenant tu vas leur dire toi. بزاف ما عادش كلموني على التليفون، ما يحبوش في فرنسا، ما يحبوش. شنو هو؟ Oui, en France, on touche pas aux hommes mariés. سامحوني, mais c'est comme ça. On a des principes et des valeurs. Nous, nos principes, c'est de pas toucher aux hommes mariés. Donc, après, ما نعرفش كيفاش في تونس. أما قبل ما نقول لكم فرنساوي، مانيش فرنساوية، أنا تونسية. جواتي توانسة. ودار راسك انت. تخلي ما شفتكش دار في راسك. دار راسك بالكدا بالكدا. يزي يزينا يزي من les commentaires ويزي تكلموا فيه. Stop, ça suffit là. كلام زيد كلام normal عادي. Ça suffit. Vous avez un peu de respect maintenant, vous respectez les gens, ok؟ Il est marié, je suis mariée, on est un couple. مغيرة برشا، مغيرة برشا. Restez à votre place. مغيرة مغيرة. مش question de غيرة. شكون يحب راجل، شكون الراجل يحب على مرته وشكون المرأة اللي تحب على راجلها. مش question de غيرة هادي، question de respect. أول حاجة، وثاني حاجة، on vit pas avec les aides de l'État. سامحونا، on vit pas avec les aides de l'État. دار راسك encore une fois. تخيل مانيش نشوف فيك. ما نحكي مع الفيديو، شبيك ندخل؟ ها؟ ندخل انت. On vit pas avec les aides de l'État. راجل عندي société وانا نمشي ويسالوا علي، يعني انا شكون في تونس، مالايا شكون وداري شكون، OK؟ اهي السلام عليكم. سلام، نحبكم برشا.